شو هي؟ أنا ما بعرف شو هي أصلا اللي عم دور عليها، كيف شكلها؟ تعيد البيبسي هاي مدورة. بس؟ الدويرة بشكل بيبسي. Okay. أي شيء بتلاقي شكل. هلا احملي علبة البيبسي واركضي فيها تلاقيها. بلكي البيبسي لا غنى عنها. الغباء، الغباء لا غنى عنه. كده؟ ما بيحلموش فينا. يلا يعني عندك ايه؟ بعدين هو بصراحة لا غنى عنه الحمام. لا يعني كل حاجة لا غنى عنها على فكرة حسب الشخص يعني. بركي البيبسي. يعني البيبسي لا غنى عنها، الحمام لا غنى عنه، الدش لا غنى عنه، المية لا غنى عنها، الأكل لا غنى عنه، الثلاجة لا غنى عنها. مش قلت فتشها جilbert؟ ها؟ مش قلت في جilbert فتشها؟ ما اعرفش داخل لغاية جوه هنا ولا لا. على فكرة هي الرياضة لا غنى عنها. والمية طيب مش لا غنى عنها؟ طب المية بس فين؟ لا في ال piscine ولا في البتاع. طب والحمام؟ ده يستغنى ما بيحطوش في الحمامات. لقوها؟ غنى عنها تبقى ايه يا كريم؟ الله. بالضبط زي ما فكرت. بصراحة ما بحبش الجو. ده خليه طايح يلا. دي دورتها زي الناس. دورت بس. دورت هون، دورت دورت دورت. النور مش مهم يعني. لا غنى عنها الإضاءة. هي إضاءة، هو الإضاءة، ضوء، هم أضواء. الأقرب إلى وجهك الهواء. الهواء يعني فوق. الهواء أقرب إشي للوجه. شو أقرب أقرب شيء إلى وجهك؟ الهواء أو الماء. يا الله شو والله إنه الهواء. أنا دورت الهواء هو أقرب إشي للوجه. الإيد. الهواء هو أقرب شيء للوجه يا عمي. إيش عدلوا شيء؟ بعدين بدي افوز خاوة. لقوها؟ شكلهم لقوها. او المرايات كمان، مرايات مرايات. لا يا بنتي دي بتاعة تخينة كده، احتمال لا يمكن تلاقيها قدام مراية. انا مو شايفتها ابدا لسه ولا مرة. قد كده مدورة وتخن كده، مدورة وتخن كده. okay. عاملة زي الدونتس، شفتي الدونتس؟ ايه. قد كده ومرسوم عليها بيبسي. okay. فما تدوريش في حتة ضيقة، استحالة. ناطة فوق. معقول الاكل اقرب شيء لوجهك؟ هو انت اقرب. ربحت. ريحتك. لا اثنين. يا قلبي. ايوه ونجيب اقرب الى وجهك. ما بنستغني عن المراية. مراية مستحيل. في 4000 مليون مراية. ايه بتدورنا فيهم كلهم. اكيد مو المراية الاقرب الى وجهي. اكيد. اكيد المراية. نستغني عنها. ما هيك هيك انا عم فكر. يعني مي. ما هي الفكرة. بس المخدة. دورت فيها. عماد. لا. ايه على اساس نحن مقسمين هيك. ليه حطي يا شرف؟ طب غيروا لنا شيء، ساعدونا بشيء. تعبوني نفسيتي. لا غنى عنه. الأقرب إلى وجهك. هلا فينا نقول العوينات. هلا مراية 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 مراية. الأقرب إلى وجهك. اف ما لقيت شيء. لو لقيت شو كنت تلاقيني قاعد ساكت يعني؟ لك الكاميرا عم تتحرك، عم تروح وتجي لهون. هي الكاميرا معقول في شيء هون؟ هون في شيء هون. الأقرب إلى وجهك، هي المراية. معقول فوق الكاميرا؟ يي ايه والله. أقرب إلى وجهك. ماني مصروف فيها الكاميرا، أنا 24 ساعة بوجهي. على فكرة معقول يكون بقلب شي كاميرا ولا شو؟ بقلب الكاميرا يمكن. صارعتني الكاميرا أنا. بس وين والله هي ما حطوها. معلم في 37 كاميرا. هي مراية، مراية. هي المراية، ايه أنا متأكد إنه مراية. بس لأنه لا غنى عن هالمراية، مستحيل ما تستغني عنها، بدك تشوفي حالك أنت. لا بستغني عنها عادي. أنت بس نحن لا. المي ما بستغني عنها، الهواء ما بستغني عنه، بس الأكل ما بستغني عنه. ودائما بوجهك، دائما بوجهك المي، بوجهك المي، بوجهك. الهواء دائما بوجهك، أقرب شيء. يلا الهواء، يلا وين الهواء؟ هي الهواء، يلا شو كل الدنيا هواء. بالضبط، شو أقرب شيء لامس جلدك ووجهك؟ ايه الهواء. okay الهواء، بس شو الهواء؟ اللي هواء انت، هي الهواء. okay شو علاقة الهواء بالبيبسي؟ والله كيف عديتهم؟ فتشتهم منين خبرتنا؟ ده ما كنا نعرف في كثير مرايات. أول مرة بلاحظ. أنا عم بقول شو ناقصني. هلا الشباب ما عندهم مرايات. أنا حاسة إنه جاي السيارة لأنه كثير صعب اللغز. جاي السيارة؟ هي المراية يا زلمة.